تجيبوا ليا مكتف مسلسل حتى لبين يديا في الصباح قبل العشيه، بقول لاله تاجه بنت تاجه قضيه كل حاجه اللي في السما دايره العجاجه وفي الارض تقضي لي هاد الحاجه. شمعه تجيبوا مكتف مسلسل تتنجح بالزربه ومع اي وحده خدماتها. تبعوا معايا البنات الفيديو من الاول حتى الاخير، وما تنساوش ديروا لايك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. البنات كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ اموركم مزيانة؟ صحيحتكم لاباس؟ تنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا في احسن الاحوال يا رب. معكم البنات كيف العادة حبيبتكم اختكم ربيعة في فيديو جديد، وكيف ما تعودتوا معايا دائما تنجيب لكم الجديد والمجرب ديال الوصفات. واليوم ان شاء الله البنات في هذا الفيديو جبت لكم هاد الشمعة هادي، شمعة فاعلة تاركة، شمعة ديال لاله تاجة. بالنسبة للبنات اللي تيعشقوا الشمع، تيعشقوا الخدمة ديال الشمع واللي تطلع ليهم في يديهم. وهاد الشمعة هادي تتنجح حتى مع البنات كاملين، حتى اللي عمرها خدمت الشمع غتخدم هاد الشمعة هادي، غطلع ليها هاد الشمعة كتطلع لكل شي يا البنات، وكتعطيك واحد النتيجة بالزربة. شرط النية البنات، راكم عارفين النية قبل الخدمة، قبل اي خدمة ضروري من النية واليقين في الاجابة والكتمان البنات. الخدمه راه ما كتبغيش تبقاي تقوليها لاي واحد بانك راكي كتخدمي شي وصفه ولا شي حاجه. بالنسبه كاينين شي بنات في القناه عندي في التعليقات تيكتبوا ليا شي بنت كتشعل شي شمعه وكتكتب ليا راني يلاه شعلت هاد الشمعه هادي وغتكمل وغنقول لكم البنات النتيجه. راه الا قلتيها بحال هكا في التعليق راكي بحال اللي قلتيها للجيران، وبحال دقيتي على الجيران وقلتي لهم راني تنخدم ولا راني تنصايب شمعه ولا راه تنصايب خرقه ولا تنصايب اي حاجه. بحال قلتيها للناس على برا، مادام قلتيها في التعليقات تتقول لهم تسناو انا غنقول لكم، غطفى وغنقول لكم. يعني هادي راه مخصهاش تكون البنات، هادي راه كتبطل لك اي حاجه كنتي كتخدميها، سواء قلتيها في التعليقات سواء قلتيها على برا سواء، لان راكم عارفين الخدمه راه تكون بجوادها، تكون بالنيه، تكون باليقين، تكون بزاف د الحوايج. فتنوصيكم البنات دائما الكتمان. تقدري حتى تنجح لك الوصفه وتعطيك النتيجه ديالها وتفرحي بها، وعاد تقدري تقولي لشي صاحبتك اللي عزيزه عليك ولا شي وحده اختك ولا شي وحده اللي قريبه منك تقولي لها بان الوصفه الفلانيه راه نجحات ليا، او تقولي هاد حتى في التعليقات تقولي راه هاد الوصفه نجحات ليا حتى تعطيك النتيجه وتفرحي بها. ماشي انت يلاه شعلتي الشمعه وكتقولي بانني راني مشعله الشمعه دابا، راني مشعله الشمعه وغنتسناها تكمل وغنقول لكم. راه هذا راه خطا البنات. ما تعاودوش ديروا بحال هاد الاخطاء بالنسبه للبنات اللي تيديروا بحال هاد الاخطاء هذه. المهم البنات اللي تيتشكاو ان الوصفات ما تنجحوش ليهم، قبل تبداو اي وصفه البنات غسلوا يديكم بماء زهر والسكر، خلطوا شويه ماء زهر مع السكر وحكوا به يديكم مزيان بحال هكا، غسلوا به وعاودوا شلوا بماء زهر هو الاخر وخدموا مباشره، خدموا الخدمه ديالكم. غادي تبقى تنجح ليكم الخدمه. والنيه طبعا كيف تنقول لكم. وبلا ما نطول عليكم البنات وديروا اللايكات البنات قبل ما نبدا الوصفه. لايك البنات ما تخسروا والو. اللايكات هما اللي كيشجعوني وكيحفزوني وتيوصلوا الفيديوهات لاكبر عدد ممكن ديال البنات باش حتى هما يخدموا الوصفات ديالهم. وبلا ما نطول عليكم البنات نبداو الشمعه ديالنا ديال اليوم. شنو تنحتاجو البنات؟ الشمعه ديالنا ديال اليوم تنحتاجو الشمعه عاديه بيضاء، يكون الحجم ديالها متوسط ولا الحجم ديالها يكون كبير. باش تكفاكم البنات، ما ديروش شمعه صغيره راه ما غاديش تكفاكم، حجمها متوسط ولا كبير. الشمعه راكم عارفين البنات كيف تنقول لكم دائما، الشمعه تكون مسرحه، تكون نقيه. الا كانوا فيها التقابي نجروها بشي حاجه ديال الخشب باش ما يبقاوش فيها التقابي ويتسدوا.
المهم اختاروا شمعه تكون مزيانه عاد خدموا بها، بحيث نوصيكم دائما باش تنجح معاكم الخدمه. تنحتاجوا العويد ديال الند، عود ديال الند، وتنحتاجوا شويه السكر، شويه الحرمل، شويه الحليب. السكر، الحرمل، الحليب حتى الاخر البنات هادو، حتى غتشعلوا الشمعه عاد ترشوهم في الجناب ديالها. هادو هما المكونات البنات اللي تنحتاجوا. اول حاجه تنديروها، تناخذوا الشمعه ديالنا وتتاخذوا عويد، تتاخذوا عود للكتابه. ما تكتبوش بالابره البنات، هاد الخدمه هذه ما تكتبوهاش بالابره، كتبوها بالعود، شي حاجه ديال العود. تتكتبوها البنات: مسا الخير عليكم يا نجوم السما كلكم. على فكره البنات هاد الكتابه هذه غنخليها لكم في صندوق الوصف باش تكتبوها بالطريقه الصحيحه ديالها. المهم شنو كنكتبوا: مسا الخير عليكم، مسا الخير يا نجوم السما كلكم، انا غير وليا تحتكم، رسلوا لي وحده منكم، تكون بيضه قرطاس وقمقومها نحاس، تجيب لي فلان ولد فلانه وخا يكون في البابور الغطاس، تجيبو مكتف مسلسل حتى لبين يديا، الصباح قبل العشيه، ماشي بقولك، بقول الله والرسول وبقول لاله تاجه بنت تاجه، قاضيه كل حاجه، واللي في السما دايره العجاجه، وفي الارض تقضي لي هاد الحاجه. هذه هي الكتابه اللي غتكتبوا في الشمعه البنات، وغتلقاوها في صندوق الوصف باش تكتبوها بالطريقه الصحيحه ديالها. نعاودها لكم البنات: مسا الخير عليكم يا نجوم السما كلكم، انا غير وليا تحتكم، رسلوا لي وحده منكم، تكون بيضه قرطاس وقمقومها نحاس، تجيب لي فلان ولد فلانه وخا يكون في البابور الغطاس، تجيبو مكتف مسلسل حتى لبين يديا، في الصباح قبل العشيه، ماشي بقولك، بقول الله والرسول وبقول لاله تاجه بنت تاجه، قاضيه كل حاجه، واللي في السما دايره العجاجه، وفي الارض تقضي لي هاد الحاجه. كيف قلت لكم شمعه صغيره ما غتكفاكمش، شمعه تكون متوسطه ولا تكون من الحجم الكبير، شمعه بيضاء عاديه، وكتبوا فيها هاد الكتابه هادي ديال لاله تاجه، كتبوها بعود، عود ديال سنان ولا اي عود عندكم تقدروا تكتبوا به هاد الكتابه هادي. وملي تساليو الكتابه ديالكم البنات، البلاصه اللي غتشعلوا فيها الشمعه ديالكم تكون بلاصه نقيه، بلاصه هادئه، بلاصه اللي ما فيهاش الرجل، ما فيهاش الدخول والخروج. بالنسبه لبعض البنات تيقولوا لي اننا واخا نشعلوها في الغرفه ديالنا فين تنعسوا، ما فيها باس البنات، واخا تشعلوها المهم تكونوا بوحدكم وما يكونش الهضره والصداع. بالنسبه لهاد الشمعه هذه البنات ما تخافوش منها، راها امنه واخا بدون تحصين. شمعه لاله تاجه شمعه امنه، ما عندكم مناياش تخافوا منها، واخا تشعلوها في الغرفه ديالكم وتنعسوا حداها ما كاينش مشكل. بالنسبه للبلاصه اللي غتشعلوا فيها كيف قلت لكم تكون نظيفه. وشنو ضروري عويد ديال الند البنات، تشعلوا حداها عويد ديال الند تحطوه حداها. وبالنسبه للرشان غترشوا شويه ديال الحرمل، الحرمل اللي يكون منقي البنات، ما تلحقوش وترشوه، ضروري تنقيوه عاد ترشوه غير واحد شويه البنات، لانه تيساعد على النجاح ديال الشمعه وتيقرا لينا تيبات يقرا. الشمعه من الاحسن هاد الشمعه ديروها في الليل، مفهومه البنات؟ من الاحسن ديروها في الليل، الا كنتو مزروبين ولا عندكم شي مشكل اللي ضروري خصكم تشعلوها تقدروا تشعلوها في النهار. بالنسبه للايام البنات ما ديروهاش غير الاربع، ايام كامله ديروها الا الاربع، ما ديروش فيه هاد الخدمه هادي. دائما انا تنقول لكم اليوم اللي غتخدموا فيه، الا ما قلت لكمش عرفوا راه يمكن لكم الوصفه تخدموها في اي يوم بغيتو في اي وقت بغيتو. الا شفتوني ما قلتش لكم، الا حددت لكم صافي راه حددت لكم هاد الشمعه هادي. ما ديروهاش غير الاربع، وديروها باقي ايام الاسبوع، ومن الاحسن تشعل في الليل. رشوا حداها الحرمل منقي غير واحد شويه، ورشوا حداها شويه ديال الحليب، ورشوا حداها شويه السكر. الحرمل، الحليب، السكر رشوهم غير شويه رشوه
شويه شويه من الحاجه. والعويد ديال الند ضروري تشعلوه حداها وصافي، خليوها تذوب على خاطرها. الشمعه الا طفات ليكم، اي شمعه ماشي غير هذه الشمعه الا طفات، عندكم الحق توليو تشعلوها مره واحده، تعاودوا تشعلوها. الا طفات اكثر من مره صافي البنات ما توليوش تشعلوها، غتبدلوا ساعه وما غاديش تخدموا، لان هذيك الوقيته ماشي ديال الخدمه وما عطلعش لكم الخدمه. الا طفات اكثر من مره ما توليوش تشعلوها، غادي تحتفظوا بها هذيك الشميعه حتى ديروا خدمه اخرى وشعلوها حداها، حتى ديروا شميعه واحده اخرى وشعلوا هذيك البقايا اللي بقات شعلوها حداها. وهذا الشيء اللي كاين البنات في هذا الفيديو. تنتمنى هذا الفيديو يكون عجبكم، ولا عجبكم البنات ما تبخلوش عليا باللايكات، وشكرا بزاف على التتبع، وتنبغيكم كاملين وتنحماق عليكم سواء كنتم قدام او جداد على قناتي. مرحبا بكم كاملين، وشكرا بزاف بزاف بزاف. الى الفيديو المقبل ان شاء الله.